وهذا هو صندوق البلاي ستيشن 5 الجديد. نتكلم على تجربة مختلفة من ناحية جيل جديد من الألعاب وقدرات مرة عالية. نعم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، وهذا هو الصندوق من الشكل الخارجي. وملاحظين إذا لفينا الصندوق كله ما حنلاقي ذاك المعلومات الكثيرة اللي موجودة غير محتويات الصندوق الداخلي. وحنلاقي إنه مكتوب إنه في مثلا يد تحكم في الجهاز البلاي ستيشن، كيبل HDMI، وأيضا كيبل الطاقة، وبالتأكيد كتيبات. وحيشمل نفس الجهاز بنسخته اللي مع قرص حيشمل Astro Playroom اللي هي جاية مع نفس الجهاز، فتجربة مختلفة صراحة. شوف، أول ما تيجي تفتح الصندوق هو ضخم، فحتلاحظوا إنه في مكونات كثيرة موجودة في الجهة العلوية. يوم ما نفتح الجهة الخارجية، الطبقة اللي فوق هو الصندوق ذا الخارجي، واللي جواه يطلع لكم الصندوق الأبيض اللي عليه بلاي ستيشن. ومن هالصندوق يوم افتحه مو بالطريقة ذي زي ما أنا توقعت، لا، لازم أرفعه وهنا أطلع اليد وأطلع الكيابل وأطلع الأشياء الأخرى. ويوم أطلع هذه الأغراض بنلاحظ بعدها في بلاي ستيشن. بسم الله الرحمن الرحيم. بلاي ستيشن 5 النسخة الأساسية وليس النسخة الرقمية. النسخة الرقمية ما فيها قارئ الأقراص هذا، والنسخة العادية فيها قارئ الأقراص، وأيضا النسختين متطابقة تقنيا بالكامل ما عدا القرص نفسه حق قراءة البلوريات. وقبل ما نشوف الجهاز نفسه، يد التحكم هي من أهم الأشياء الجديدة. فيد البلاي ستيشن 5 تسمى الدول سنس، الإحساس الثنائي. اليد نفسها تغير شكلها وصارت تدعم تقنيات عديدة زي الهيبتك فيدباك اللي هو الاهتزاز التفاعلي. لو أبي أشرح لكم إياها قلت لكم زي أزرار الآيفون اللي ما هي بزر يوم يطفى الآيفون تحس ما في شيء، ولكن هو ارتداد فعلي يصير يوم يكون الجوال مشحون، تحس ارتداد يوم تضغط الزر. أزرار الكتف تدعم تقنية الأدابتيف تريجر، هذا يعني انه حيكون في مقاومه في الضغط للشيء اللي انتم قاعدين تتفاعلوا معه في اللعبه اذا تم برمجه هالامر. فمثلا السلاح بيكون فيه ارتداد، او نقدر نقول العاب رياضيه بتحس فيها مقاومه من الجهه الخلفيه. برضو اليد تمتلك مايكروفون مدمج مع زر للميوت، وايضا تم تغيير مسمى زر المشاركه اللي هو الشير، واصبح كرييت، اصنع محتوى. فالحين نتكلم على منفذ الشحن، هو اليو اس بي تايب سي. أجل البلاي ستيشن الأساسي اللي موجود أمامنا، ونعرف أنه نفس هذا الجهاز حجما جدا كبير، وبرضه تقنيا في أشياء كثيرة نقدر نتكلم عليها. أولا نتكلم على زر التشغيل اللي صار فعلي موجود وسهل أنكم توصلوا له، على عكس البلاي ستيشن 4. برضه عندكم زر إخراج الأقراص، وفوقه موجود منفذين، اليو اس بي تايب سي والمنفذ حقه اليو اس بي بحجم اليو اس بي اي. بعده حنلاقي الجهة الخلفية زر الطاقة HDMI مفروض انه 2.1. وعلى فكرة الكيبل اللي جاء مع الكرتون اختبرته انه نوعا ما هو يعطي 120، فبالفعل هو كيبل HDMI 2.1. فوقهم يجي منافذ اليو اس بي بالحجم الكامل والاثنين الزر، منفذ الشبكة اللي موجود والمفروض تعطي سرعة 10 جيجا بت في الثانية. البلاي ستيشن مع القدرات اللي موجودة فيه المفروض يقعد معنا لسنوات وسنوات. النسخة ذي عن الرقمية مواصفاتها الداخلية متطابقة، فقط البلوراي قاعدين نتكلم عليه وقارئ الأقراص. فإن تكلمنا عندكم مكتبة ضخمة من نفس أقراص البلاي ستيشن 4، فتقريبا 99% بتشتغل منها على هالجهاز. فالأقراص تحتاجوها وقارئ الأقراص تحتاجوه. فالنسخة الرقمية ما حتفيدكم، هالنسخة اللي بتفيدكم. النسخة الرقمية بتفيد الناس اللي أصلا كل مكتبتهم حولوها بالكامل رقمية ديجيتال، يحملوا كل المحتوى أونلاين، عندهم ملفهم وأمورهم طيبة وكل شيء تمام. وارجع وأقول ألعاب البلاي ستيشن 4 تشتغل على البلاي ستيشن 5 بكفاءة بإذن واحد أحد، أكثرها 99% كلها تقريبا. الأمر الثاني اللي لازم أقوله إنه البلاي ستيشن 4 الأيادي حقته بتشتغل على ألعاب البلاي ستيشن 4 لا لعبتوا فيها على البلاي ستيشن 5. في توافق ولكن ما هو بالتوافق الكامل. حطوا ببالكم سووا جيل جديد من الأيادي اللي هو الدول سنس، فهالجيل المفروض يعطي تجربة مختلفة، فليش يعطوا تجربة أقل كفاءة مع أيادي سابقة؟ لا، عيشوا التجربة باليد الحقيقية الرسمية. شيئين ما عجبوني بشكل كبير. أول شيء القاعدة اللي تكلمت عليها، معليش هي أمرها رايق وبرضه ما هو بذاك العملية على عكس ما توقعت عن نفسي. هذه تجربتي الشخصية، شيء مرة كويس انه في قاعدة، ولكن هل بالفعل نحتاج انه نركبها بالجهة السفلى؟ فالاهتزازات كيف حتكون؟ المهم بسوي فيديو عنها وحتلاقوا على السوشيال الباقي لانه فيديو بسيط. الامر الثاني اللي لازم اوضحه انه الحجم حق الجهاز كبير، فنتكلم على ديسكتوب
مصغر. وبالفعل لو شفنا نفس الكيسات حقات الكمبيوترات حنلاقي انه في انواع مصغرة منها قد تصل لنفس هذا الحجم من حجم البلاي ستيشن 5. وهالامور ما حتخليني ارتد عن شراء البلاي ستيشن 5 لانه ما في غير هالخيار من ناحية بلاي ستيشن وجيلهم الجديد، ولكن فقط اشياء في خاطري وحبيت اقولها. الامر الثاني، مساحة بياخذ شيء كبير ويظل يحتاج تهوية. المروحة الكبيرة اللي شفناها في التفكيك، هل بتصمد؟ هل بتكون شيء كويس؟ هل بتساند هذا الجهاز لإيصاله للبرودة الفعلية؟ أو بنلاقي نفسنا قاعدين كأننا قدام مكيف صحراوي في بعض الأوقات؟ أمزح ترى، أوكي ترى بالفعل أتوقع الكفاءة كويسة، يبي لي أجربها، والمراجعة الكاملة جاية لاحقا هذا الشهر بإذن الله، أول ما يسمح لنا ننشرها. وأيضا كل ما تأخر نشرها كل ما بالنسبة لي حأعطيكم شيء خرافي، فاشتركوا وأيضا فعلوا التنبيهات إن حبيتوا تشوفوها. ونهاية الفيديو كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن واحد.